السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ صحيحتكم مزيان؟ كي دايرين اخوتي مع الصحيحة وكي دايرين مع الوقت؟ دايرين وليداتكم صحيحتكم؟ نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم فاطمة. هاد النهار اخوتي بغيت ندير المسمن، راه جاو مالين الضو شي حفرو حدانا هنا، وبغيت ندير ليهم حتى العشية كاسكروط ان شاء الله. غنطيبو دابا وغنديه ليهم. اخوتي تابعوني على هذا الفيديو، الله يسهل عليكم. تحياتي لخوتي داخل الوطن وخارج الوطن. شكرا اخوتي على التعاليق الزوينة ديالكم. الله يجعل سيدي ربي يعطيكم صحيحتكم ويسهل عليكم ويعطيكم اللي نويتو بخواطركم. وتابعوا اختكم فاطمة. اخوتي مالكي مالك بتهضري وانا غتصورني اخوتي؟ عملك هي اللي قالت لي عطيني نصور، غتشوفي التصوير ديالي واش غيجي زوين ولا لا. قبلوا عليه اخوتي، راه معايا حتى واحد، راه انا وياها. جواد مشى للمدرسة اللي غيصور ليا، وانتوما معانا خوتي. ودابا خوتي هنا راه دايرة الزيت ها هو، وهنا غندير شوية الزبدة. هانتوما خوتي هنا غندير الزبدة وندوبها باش نلوي. وهنا هذا الطحين مع ديال السميده والخماره غنديرها معاه. والعجينه راني عاجناها خوتي، عجينتها درت فيها شوية السنيده والملح شوية العسل باش يجي زوين. وتابعوا خوتكم فاطمة على هاد المليويات اللي غندير، الله يسهل عليكم اخوتي. خوتي انا نطيبو على البوطه الصغيرة. دابا هنا درت الزبدة والزيت يذوبوا هنا، هانتوما. وغنخرج نشد لكم الجو شوية برا، تشوفوا الجو عندنا كي داير اخوتي. تابعوني ان شاء الله على هاد الفيديو. هانتوما خوتي دابا درت هاد الخماره هنا، ها هي مع الطحين، ونخلطها باش نلوي. غندير سميده خوتي، ما عنديش سميده، وهانتوما معايا. ما نتوما خوتي الجو عندنا الشمس، الله يجعل ربي يرحمنا. الزرع مسكين زرعوه كاع ما ناض. هانتوما خوتي دابا انا غادي تنكورهم بحال ما هكا باش نلويهم ان شاء الله. تبارك الله غتخرج ليا شحال ليقه ديال الملاوي. الدراري خوتي تا هما تيبغيو ياكلو. شحال هذا ما درت مسمن. وهانتوما معنا خوتي تنطيب عاوتاني نشرح معكم الطياب. الزرطه شوية راه قاصح. ايه يا ماما. شو هادي جات صغيرة، هادي هي ديالك اللي غتاكلي انت. هاي ايه جيت خليها لك تجي من المدرسة. صافي شحال وحده جات هنا. وتابعوا اختكم فاطمة على هاد الفيديو، الله يسهل عليكم. دابا خوتي ها نتوما ديري شوية طحين، ديري الخماره اللي مخلطه. هانتوما خوتي تديري بحال هكا. هادي الاولى ها هي طابت. خوتي بلا ما نبقاو نلويهم بحال هكا، غنتبعهم كلهم بحال ما هكا عاد نبدا نطيب. مالك المصورة ما عرفناش غدير معانا. يلا ايه اخوتي يلا صافي خوتي، ها الملوي ديالي لويتو كله. دابا غنبدا نطيب. ها انتم اخوتي انا تنطيب. يجي زوين اخوتي، ما شهيتكم فيه. ها انتم اخوتي مسيمنات راه عطيت الناس كلاو، بقاو هاد ثلاثة هما سخنتهم. ها انتم كيجيو، ها انتم اخوتي المسمن ديالي كيجا. وهذا هو الفيديو ديالنا هنا تسالى اخوتي، والسلام عليكم فيديو اخر ان شاء الله.